لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. اجزيهما بالإحسان إحسانا وبالسيئات عفوا وتجاوزا وغفرانا. اللهم نور قبريهما ووسع عليهما وزد في رزقهما وعجل في رزقهما وتفضل وامنن عليهما بفضلك العظيم ومنك الجسيم وارحمهما برحمتك الواسعة. اللهم أزل الحمل عن ظهريهما واجعلهما في الصالحين واحفظهما يا لطيف بعباده. الطف بهما واعطف عليهما وارأف بهما وارزقهما ودك يا ودود. يا من هو كاف عبده اكفهما بفضلك ومنك واغفر لهما واعف عنهما واعتقهما من النار وادخلهما الجنة وارض عنهما وتب عليهما يا أرحم الراحمين. بحبك لمحمد وآل محمد عليهم أفضل صلواتك وسلامك وبركاتك يا أرحم الراحمين.